أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. درود حصول رحمت. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك ونبيك وآله وأصحابه. أبدا على حبيبك ونبيك وآله وأصحابه أجمعين. فالحمد لله رب العالمين. فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك ونبيك وآله وأصحابه أجمعين. فالحمد لله رب العالمين.